شفتوا العار اللي صاير في كاس افريقيا في المغرب؟ شفتوا الذل والتبعيه للغرب وين توصل؟ بطوله كاس افريقيا يوم الجمعة الماضية فيه فرق لعبت مباريات بالضبط في وقت صلاة الجمعة، والجمهور قاعدين معبين الملعب، بينما قبلها بيوم 25 ديسمبر تم ايقاف جميع المباريات. ليش؟ لان هذا اليوم الرسمي بتاع الكريسماس. الكلام هذا يصير وين؟ يصير في دولة مسلمة عربية. الله يا ودي، من خرج لينا هذا تا هو يا اخي؟ من خرجتي لينا؟ من جبتي هذا الشيء؟ عطيوني شي مقابله خوتي، عطيوني شي مقابله لعبات في وقيته ديال صلاة الجمعه. ما فهمتش هاد السيد هذا، غير اللي جا تينوض تا هو ويجبد المغرب وينتقد المغرب. ما فهمتش واش هاد السيد تا هو شنو باغي، اش من جهه اللي مورا هاد السيد هذا؟ شنو بان لكم؟ اش من جهة ورا هاد السيد هذا؟ عطيوني شي مقابله في التعاليق تلعبات في الوقيته ديال صلاة الجمعه، عطيوها لي، يلا تحداكم.